السلام عليكم، مبروك العيد، تعيدوا وتعاودوا. حنا مشينا للعروبيه نشوف الوالدة، عمروا لينا اتاي، حطوا لينا الفطرو. حنا مشينا فاطرين، المهم عمروا لنا اتاي، ما كلينا ما قديناش ناكلو، مشينا فاطرين. ايوا نضنا كنشقاو على الغدا، جابوا الشوا، حنا كنقرد في هذاك الشيء تاع الدواره وبولفاف، رديت لك الشكشوطه يطيب وبغينا درنا الشوا. حنا بدينا كنشويو، قردنا شليضه وجدنا هذاك الخبز باش ناكلو الشوا وشليضه حارة. وانا ركبت بولفاف والقرضه، حنا كنطيبو وجالسين في واحد المكاجه، ما طلعناش كاع للدار، بقينا حدا البلاصة فين كيطيبوا في واحد المكاجه، تنشقاو تنطيبو وتناكلو بلا ما نطلعو للفوق. ها بولفاف تبارك الله دخاخن. ايوا تبارك الله الطبيعة في العروبية زوينة تبارك الله. حيدنا الشوا وشقينا الكسكسو، وفي الحقيقة كنا على الشوا الكسكسو راه مات لينا كاع كناها، كنا الشوا عرقناه بولفاف. ايوا المهم اللي مكتبه ليه شي حاجة كالها. المهم بغا نشاركو معكم الاجواء ديال العيد اللي مشينا للعروبيه لعند الوالدة. مني تغدينا وجمعنا الميعنات خرجنا لبرا باش نشوف الطبيعة ونقلع شوية الخبيجه. ايوا تبارك الله هذاك الغرش وديك الدنيا كلها تتفرح القلب، كلها الدنيا خضرة. كنا هاد الايامات الاخرى كنمشيو تلقاو والو، ما كاين لا ربيع لا والو. هاد الشتا اللي طاحت تبارك الله في رمضان خير هذا تبارك الله، والله الا كرمنا ربي. شوفوا الخبيجه، شوفوا تبارك الله في شعه كبرت، في شعه دارت جريعة، خير تبارك الله. الله يداوم علينا ويجيدنا شي روية ان شاء الله في هاد شوال باش تقاد كاع كلشي وتلحق هذاك القمح والزرع وداك الشيء. الله يداومها علينا ان شاء الله شي شتا على قد النفع. ايوا المهم عاودت نشد لكم الطبيعة تبارك الله. ومني هبطت نشوف الوالدة خير تبارك الله، كلشي تبارك الله الدنيا خضراء وداك الشجر كلشي مغشول، كلشي نقي، داك التراب كلشي مدك في الارض بداك الخير تاع الماء تبارك الله اللي طاح. ايوا الحمد لله والشكر لله. ايوا تعيدوا وتعاودوا بالصحة والسلامة. اليوم تبارك الله صبحنا بخير. هاد الايام ما تنضلوا عاد تنجروا في رجلينا، اليوم كلينا صبحنا بخير. انا شديت لكم الحامض من الفوق، ما الليمون ما بقاش دابا كاين، هذاك بلاصي انا هذاك مازال ما كيقلعوش حتى الحصاد. واليوم الناس كلها خارجه، كل واحد غادي لعند اللي غادي عند والديه، اللي غادي عند خوتو، اللي غادي لعند الاصدقاء ديالو. المهم كلشي اليوم غادي، حتى بني ملال الصباح فاش كنا غاديين كلشي كل غادي بالفطور، غادي بشي الحلوة، غادي كله غادي عند شي حد يطلع عليه، ديما يدي شي حاجة في يدو. مغاربة حنا معروفين بهكاك. شوفوا البقيله تبارك الله كي دايرة في الرمان. ايوا الله يداوم عندنا شي روية اخرى ان شاء الله. ايوا المهم شاركنا معكم اليوم هاد الخرجه ديالنا العروبية، ملي مشينا نباركوا الوالدة ونشوفوا العائلة والحباب تبارك الله نايضه داك الحارة وداك النوار، منين ما جيتي كتلقاي داك النوار وبالعمان وتبارك الله. الله الا كرمنا ربي بهاد الخير تاع الشتا يا ربي، الله يعطينا على قد النفع ويجيدنا من فضله. دابا راه شدينا الطريق لبني ملال، شوف تبارك الله كي داير القمح في الطريق بني ملال، خير هذا تبارك الله. ايوا المهم عاود نشد لكم الطبيعة، الفيديو راه زوين فيه الطبيعة، وعارفين البديه والطبيعة ديال البديه كلشي تيكون زوين. ايوا الحمد لله والشكر لله، وشكرا لكم. كملوا الفيديو حتى الاخير، وعواشركم مبروكه، وتعيدوا وتعاودوا بالصحة والسلامة. ها انتم رانا شاده لكم الطريق بني ملال. ها. تبارك الله كي داير النوار والطبيعة كلها خضراء. ايوا نتمنى تكملوا الفيديو وعواشركم مبروكه.